طبعا. في كل شيء، في المرئية وفي هذا. اعطينا غير الانطباعات تاعك في هذا الشعور تاعك في هذا التتويج هذا. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، نشكر الموعد الرياضي كالعاده، toujours مدعمني بالاخبار ويوصل الاخبار للشعب الجزائري. الحمد لله، انا جيت سعيد، وهذه بطوله كما نقولوا احنا جديدة عليا، كان خاصني الحمد لله فزت بكل البطولات. هذه البطولة هذه. فزت بالبطولة الجزائريه، البطولة العربيه، البطولة الافريقيه، بطوله ارلوند كلاسيك، بطولات قاريه، بطولات العالم في كل الاتحادات، لكن كان خاصني هذا le titre تاع اولمبيا، Mister Olympia Pro، اللي كما قلت j'étais qualifié ل Mister Olympia Pro en 2018، ربي ما كتبش حتى 2022، 4 ans après. الحمد لله، كنا حاضرين والجزائر كانت حاضره وفزنا بميداليتين ذهبيتين، وهما غاليتين كثير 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 كثير، خاصة في هذا الموعد، والحمد لله، تحيا الجزائر. تحية الجزائر. ثم لمن تهديهم هذه الميداليات؟ هذه الميداليات، الحاجة الأولى نهديهم لكل الشعب الجزائري، كل الشعب الجزائري، بكل الشعب الجزائري، لولاد حومتي، للزوجة تاعي، لولادي، للجمعية تاعنا، جمعية ابن سينا، اللي كذلك ديما واقفة معايا، وعلى راسهم سي واضح. وحاجه اللي نقولها والله تحية الشعب الجزائري وكل اصحابي واصدقائي اللي وقفوا معايا، وبارك الله فيكم. هيا صحيح. شكرا.